السلام عليكم، عاملين ايه حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جبنا لكم فيديو جديد، والفيديو النهارده بس قبل ما ابدا الفيديو ما تنسوش ان انتوا تحطوا لايك واشتركوا في القناه لو انتوا لسه مش مشتركين، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. وبالله عليكم اتفرجوا الفيديو الاخر، ويلا قمر هي هتيجي وتقول لنا ايه موضوع الفيديو. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ انتوا عارفين طبعا الشعريه جميله ومفيده في الجو البرد اللي احنا فيه دوت. احنا النهارده هنعمل لكم طبق شعريه باللبن والسكر في منتهى الجمال. والشعريه ديت مفيده وجميله ونشويات. ودلوقتي احنا معانا حله اهي على النار، ومعانا السمنه بتاعتنا. احنا بنحب السمنه ديت. هنحط بقى معلقه في الحله. انتوا عارفين الجو الشتا ده محتاج حاجات دافية كتيرة للأولاد وللكبار. احنا كده حطينا معلقة سمنة اهو، نسيبها بقى تسيح اهي، ونحمر فيها الشعرية. نحط بقى الشعرية اهي كمان، مش عايزين الشعرية تتحرق علشان خاطر ما يبقاش طعمها غريب. احنا معانا ربع كيلو شعرية بس اهي. هنقلب بقى فيها. عايزين ناخد الشعرية لون اصفر، احنا مش عايزينها تبوظ معانا وتتحرق مننا. نفضل نقلب فيها. انتوا عارفين الشعريه بتتحمر في ثواني اهي. احنا بنحب نوطي البوتاجاز على اكلنا عشان اكلنا ما يتحرقش وميبقاش شايط. وادينا اهو بنقلب فيها، ولازم ايديك تبقى فيها عشان انتوا عارفين ان الشعريه بتتحرق على طول، تتحمر على طول عشان ما تتحرقش مننا اهي. شايفين؟ احنا عايزين كلها تبقى زي بعضيها وسوا بعضيها عشان ما يبقاش ليها طعم غريب اهي. فين؟ مش عايزين جنب يبقى احمر وجنب يبقى اصفر وجنب يبقى ابيض، وما ينفعش نعملها بيضة. لازم نخليها لونها حلو كده. لو عملناها لونها ابيض هتبقى معجنة. اهي شايفين بتحمر ازاي؟ شايفين؟ عايزه كله يبقى لون واحد وكده اهي. شايفين كله لون واحد موحد ازاي؟ لازم يبقى لون واحد اهي كلها عشان ما تتعجنش معانا وتبقى معجنه وملهاش لازمه ومش هتتاكل. او نسيب ايدينا ونولع عليها البوتاجاز ونسيبها هتتحرق برضو، تبقى ليها ريحة وحشة مش حلوة، مش هتتاكل برضو.
فخسارة، اي حاجة حرام اما نرميها ونخسرها. فبالله عليكم ما تنسوناش باللايك وبالله عليكم اتفرجوا للفيديو للاخر. واللي ما دخلش معانا في القناة بتاعتنا يشرفنا اللي هو يدخل معانا ويتفرج على حاجتنا البسيطة اللي على قد الايد ديت ويشرفنا. هي كده خلاص اهي احمرت معانا، اديتنا اللون اللي احنا عايزينه اهي. شايفين لونها جميل ازاي؟ شايفين اللون جميل والريحه جميله عشان احنا عاملينها بمعلقه سمنه بلدي، وممكن تعملوها بمعلقه زبده. احنا بقى كده هنجيب كوبايه ميه ونحطها فيها عشان تستوي اهي. نجيب كوبايه كمان. احنا حطينا كمان كوبايه ميه اهي تستوي بقى، ونحط لها السكر واللبن ونوريها لكم. شايفين جميله ازاي اهي. نسيبها تستوي شويه، نحط عليها كده ونسيبها ونرجع لكم تاني. كده اهي استوت معانا اهي، استوت معانا. احنا بقى ممكن نعبيها في الاطباق ونحط لها اللبن، وممكن نخلق اللبن كده ياخد غلوه معاها غلوه، ونحط السكر بالمره اهي. طبعا السكر على حسب ما انتوا عايزين، تحطوا كتير تحطوا قليل مفيش مشكله. شايفين هتاخد بقى غلوه ونعبيها بقى في السلاطين. هي مفيده وصحيه وحلوه للاطفال وحلوه كمان في الجو اللي احنا فيه ده. سكرها مظبوط جميله اهي. شايفين تاخد غلوه بقى ونعبيها، واحنا كده قاعدين نقلب فيها اهو عشان ما تفورش اللبن، ما يفورش مننا. شايفين لونها جميل ازاي اهي. تاخد غلوه بقى، حاجه خفيفه وجميله ومفيده حلوه لاي حد في الجو ده. بالليل كده ممكن تنفع وجبه عشاء بالليل، تعمل وجبه عشاء كل واحد ياخد طبق وتركن على جنب. واحنا اهو سايبين تغلي معاكم اهي. تغلي بس. في ناس بقى بتحطها اما بتستوي بتروح حطها في الاطباق وتروح حاطه فيها اللبن والسكر وياكلوها كده، وفي ناس زي كده بيحطوا اللبن على السكر ويديله غلوه ويعبوا على طول. شايفين انتوا قولوا انتوا بتعملوها بأنهي طريقة؟ يعني كل واحد وليه طريقه، وفي ناس ما بتعملهاش خالص، وفي ناس ما تعرفش عنها حاجه، وفي ناس بتعشقها.
شايفين احنا قاعدين نقلبها عشان اللبن اللي يفور معانا. اهي خلصت معانا اهي كده خلاص خلصت معانا. وكده هي غليت معانا اهي. احنا بقى ندفع عليها نعبيها. فين غليت معانا ازاي، قطعت نفسها اهي. ندفع عليها بقى كده نعبيها ونفرجكوا عليها وعلى جمالها. وبصوا مفلفله ازاي، مش معجنه ولا حاجه اهي. هنعبيها بقى ونوريها لكم. وكده عبيناها في السلاطين اهي، وشايفين جميله ازاي ومش معجنه. شايفين الجمال والحلاوه، شايفين اهي مش معجنه. وادي الطبق التاني السلطانيه التانية، شايفين الواحده بوحدتها ازاي ومش معجنه خالص. في ناس بتعملها معجنه مش بتعرف تعملها، في ناس بتعملها زي الفل كده زينا اهي. وكل واحد وليه طريقته. شايفين الحلاوه والطعامه، شايفين احلى طبق شعريه في الجو اللي احنا فيه ده. نقدر ناكله وندفع وجميل للاطفال، وينفع وجبه عشاء جميله ومفيده. وينفع نتحط لها برده مكسرات من فوق، جوز الهند وزبيب، وينفع تتاكل كده من غير اي حاجه اهي. هي جميله لوحدها، هي تاكل نفسها بنفسها ومفيده. واللي بيحب المكسرات بيحط عليها، واللي ما بيحبش ما يحطش. وده كان فيديو النهارده معاكم، واحنا مش عارفين نقول لكم ايه، مش بنقدر ان احنا نسيبكم، فعشان كده احنا بنعمل لكم كل يوم فيديو اهو علشان نستمتع بيكم ويتفرجوا علينا على الحاجات اللي احنا بنعملها. وما سهله بنتأخرش عليكم وبسيطه وعلى قد الايد ومفيده في نفس الوقت. واحنا يشرفنا اللي ما دخلش معانا في القناه يخش ويشوف يتابعنا. وما تنسوناش بقى باللايك والشير، ولو محدش فعل زر الجرس يفعله. وياريت كرم منكم تتفرجوا لنا للفيديو للاخر، ده كرم منكم واحنا بنحبكم في الله. قولوا لهم حاجه يا سمسمه قبل ما نقفل معاهم. وانا برضو بحبكم في الليل، كلكم. ربنا يوفقكم ويكرمكم وما بنتأخرش عليكم فيديوهات، ويكرمكم في عيالكم وفي بيتكم وفي صحتكم وعافيتكم وفي مالكم. وربنا يرزقكم بحجة كبيرة من حيث لم تعلموا. دي اهم حاجة واحلى حاجة، ان الواحد يدعي لاخوه ان ربنا يرزقه بحجة كبيرة ان شاء الله. كل ربنا يكرمكم ويكرمنا ويرزقنا ويرزقكم. كل شخص نفسه في حاجة ربنا هيعملها ان شاء الله. اي حد فعلا بيبقى نفسه في حاجة ربنا بيحققها له، لان بيبقى نيته صافية لله. فانا بقول لكم ده فيديو النهاردة معاكم، والى اللقاء في فيديو اخر. يلا سلمي على المشاهدين والكومات بتوعنا، ويلا الى اللقاء في فيديو اخر. يلا سلام. سلام.